حلقة جديدة من اعلانات وكلاوة. هذا اعلان ما تعرف شو تصنفه، لان لا اللي مسويه يدري ايش يسوي ولا اللي ناشره اصلا يدري انه هو ناشر. وداعا للدهون الزايدة والشحوم. وداعا للدهون الزائدة والشحوم، راح يسفروها. واهلا بالرشاقة والصحة المتكاملة. واهلا بالرشاقه والصحة المتكاملة. شنو هاي الصحة المتكاملة؟ اول مرة نسمع بيها وما نعرف. ونزول طبيعي بالوزن. نزول طبيعي بالوزن، يعني ايش قد؟ وبدون أعراض ومضاعفات جانبية. بدون اعراض جانبيه ومضاعفات، يعني انتم تدرون انه هو المفروض يسوي مضاعفات واعراض، تدرون انه ماكو شيء بالدنيا ما بيه اعراض جانبيه. وآمن على القلب والسكر. امن على القلب والسكر، يعني هو امن على المرض نفسه، بس على المريض لا، ممكن يطيح حظه. للحجز والاستفسار راسلونا. الحجز والاستفسار راسلوهم. شنو هو المنتج؟ ما حد يدري. شنو المكونات؟ ما حد يدري. شنو السالفة؟ ما حد يدري. البنية هاي ليش مسوي الاعلان؟ ما تدري. اعلان والسلام عليكم.